اللي سجلناه فيه رمزية كبيره، صورته ياسر حلوه. درس. شكون اللي خذا الكوره؟ شكون اللي فك الكورة كمدافع؟ خليل تك. خليل العيار. لشكون خذاها؟ اسماعيل. خذاها ولدنا اسماعيل الغربي، واللي هو وعطاها كونكتي. الكونكت. معناها العملية هذا الثلاثي الفنيات اللي شيخنا الحقيقه، والهدف كان فيه صوره نتاع ثلاثة ملاعبيه هذا. بالنسبة لي انا صبري، اول حاجة باش نحيي فيه الشجاعة نتاعو انه ما رضاش بالبنك، ما صبرش بالبنك، خاطر صبري راهو في وقت من رجل الاوقات سادس. كان ينجم يقعد في ال CSS deuxième gardien وياخذ في شهريه. صبر صبر صبر، وقت اللي جات فرصة خذا وقته في ال CSS واكد انه حارس كبير. ومن بعد الطريقة حتى اللي تنحى بها، انا لحد الان وقلتها قبل، مش توا معز، قلتها قبل، ما كنتش راضي على الطريقة اللي خرج بها صبري من ال CSS بصراحه، على خاطر نمن ال gardien هذا عنده امكانيات كبيرة quand même. قبل التحدي ومشى للنجم الساحلي واكد انه حارس كبير في النجم الساحلي. البارح بالمباراة الاولانية في المنتخب كحارس اساسي في المنتخب كبر ال barre على الناس الكل، اكد اللي هو موجود بشخصيته، بال présence نتاعو، بالحضور. ما تشك حتى لحظة كونه صبري ال premier match نتاعو. نبداو واضحين، خاطر في وقت من الاوقات وقت اللي تشوف un gardien، خاصة حارس مرمى، راهو بالنسبة لي هو حاب مباراة اولى، مدرب جديد، تصويره جديده، فما بعد ساعات تحس شوية ضغط يتوجد. ما حسيتش عليه الضغط، الراجل راكز وكاني بيه عنده سنوات وسنوات هو حارس المنتخب الاولاني، ويعتبر هذه حاجة مهمة برشا باش تزيد تكبر ال concurrence في l'équipe nationale. توا حسب اعتقادي انا، بالمردود اللي عمله صبري وبالحراس اللي موجودين الكل، l'équipe nationale ال poste تاع حراسة المرمى باش تولي فيها concurrence. منافسة. وفيها منافسه. طرابلسي. طرابلسي وبين صبري اللموشي ترى. ليه، انا كي نغزر البارح أي. انا نرى اللي سامي طرابلسي كان مرافق نتاع المنتخب وصاحبهم واخوهم ويحبهم ويعز عليهم معناها مؤثر. هذا يتسمى مدرب. اللي ريته البارح مدرب، اما اللي ريته في كاس افريقيا باش ما باهيين لمين بعضنا، نحبوا بعضنا، لعبنا فرادنا، هذا مدرب، هذا يتسمى مدرب. ليه خير ليه؟ اغزر لي، انا تونسي واي تونسي ثبتوا في التصوير، كي تراوك الخمسة اللوطانيين تقول عندنا مستقبل، محلاهم. صحيح. ولادك صغار هذاكم الخمسة إيه، كي تراهم شوف أنا معاك. تفرح تشيخ. مدرب وشفنا فريق وطني، ما عقلناش الحق نتاع ربي par rapport اللي كنا نشوف فيه المنتخب المغربي، نشوفوا في ال Coupe d'Afrique اللي صارت في المغرب. بالنسبة لي انا الروح موجوده، ال volonté موجوده، التكنيك موجوده، الملاعبيه sont généreux، معناتها يحبوا العطاء اللي تحسوا معناتها كل واحد يحب يعمل اضافه حينيه، ال motivation، حضور المدرب. فما مؤشرات، انا ديما نقول المؤشرات الكل الاولانية تاكد اللي فما حاجة تبدلت في l'équipe انا نقول برافو للمدرب الوطني، ان شاء الله ماشي في اثنين صحيحه. bien sûr فما حاجات، مثلا راني خضيره 31 سنه، بكل صراحة انا نقولها لك، انا نعرف كوره، فرجاني ساسي خير منه في البلاصة هذيك. راني خضيره ما ريت شيء البارحه، فمش علاش معناها باش نجيبوا واحد نلحلحوا به ونقولوا له وجه من المانيا عمرك 31 سنة واخر دقيقة باش يقبل المنتخب التونسي ونلعبوا. سامحني، مع كامل الاحترام، فما فنيين، نعرف كورة انا مليح، فرجاني خير منه برشا زاد. فرجاني يعرف يقف في ال terrain. العيدوني. ولا العيدوني. فما ناس بكل صراحه، فما حاجات كيما الصخيري، كيما فرجاني، كيما العيدوني، كيما معناها الطالبي، براون، العابدي، هذايا. رجعنا للقديم. لا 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 لا، عايش سامحني، الخمسة ولا الستة هذايا لازم. ينكدريو هذايا. اللي يلعب. Il est parti là-bas. Après, les joueurs, ils font des choix. Slovénie, Slovaquie, Russie, France, Espagne, Portugal, Danemark. C'est leur choix. Nous, moi en tant que sélectionneur, je dois faire en sorte d'avoir l'équipe la plus performante. J'aimerais avoir des joueurs. Montassar Talbi, j'espère que les grands d'Espagne et les grands d'Italie, les grands d'Angleterre vont s'intéresser à lui. J'espère que nos joueurs qu'on mettra en avant signeront dans les meilleurs clubs européens. Mais il faut qu'on se batte pour eux. Comme eux viennent pour se battre avec nous. C'est pas parce qu'ils sont en difficulté qu'il faut plus les regarder. C'est pas parce qu'on les prend pas qu'il faut pas aller les voir. Je vais les voir, je leur explique. Ils sont d'accord, ils ne sont pas d'accord, c'est pareil. Mais j'ai l'honnêteté d'être face à eux et de leur expliquer ma vision avec beaucoup d'honnêteté et de transparence. الملاحظة الاولى، انا ما نخافش من الاصدقاء الصحفيين ياثروا على المدرب. الصحفيين ما ياثروش على المدرب، خاف من المسؤولين اللي بحذاه ياثروا عليه. ها هو النقطة اللي بها الفايده، ومبدئيا ما اثر عليه حد. Exactement. واول مرة من اللي نتبع الكورة في تونس، تشكيله الفريق الوطني ما يعرفها حتى حد. عرفناها كيف الفايدة ماتش. منذ سنوات، oui. مستانس الفيسبوك يهبط التشكيلة ويطلع ويهبط، المرة هذه ما هبطوا حتى واحد، الناس الكل سواء.